سلام سلام البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وصحتكم بالف خير يا رب. انا ça va الحمد لله. البنات اليوم جيتكم بروتيني كيما كل يوم كيما كل عادة. جيت راح نشارك معاكم هاد السباغيتي اكسبريس وتجي ضربه في البنه. شوفوا البنات، درتها تقدروا تقولوا في نص ساعة، كيما على بالكم les pâtes يطيبوا ليه ليه. شوفوا هنا جبت 3 سنات ثوم pardon 3 سنات ثوم، وربيت 2 حبات طماطم كانوا صغار، اللي عندها حبة طماطم كبيرة دير حبة برك. جبت ورقة رند، درت شوية فلفل كحل، شوية ملح، ودرت ثوم بودرة، ودرت les épices تاع الدجاج يطلقوا شوية بنة، on dirait طابت بالدجاج. وهنا طماطم مصبره. شوفوا البنات ما كثرتش طماطم، نشوف فيها شوية جاتني شوية شهبه، ما تجيني حمراء تسخف كثر من هيك. راني قليتها هنا ونقليها بشوية باش les épices هذوك يطلقوا الاخر تاعهم البنه تاعهم، مش à la fois تاع شغل كيما نقولوا تمرقيها ليه ليه، خليوها تتقلى مليح. وهنا جبت les pâtes تاعي نقسمهم على زوز، كاين اللي تخليها طويلة، كاين اللي تقسمها بالك على 3 اطراف، انا نديرها غير على زوز برك parce que ولادي يعشقوا هذيك اللقطة تاع يديروا والله عجبتني يحبوها، يقول لي ماما ما نحبهاش قصيرة بزاف، نحبها طويلة باش نجبدها. هيا اما ملي نقصها على زوز باش ما تجيهم طويلة بزاف ما تجيهم قصيرة بزاف. وهنا قاعدة نفوت في الفرشيطه باش ما تلصقليش السباغيتي ما بين في بعضها. ودرت شوية ملح برك بعد ما غليت الماء bien sûr. هنا راح نرجع la sauce تاعي، زدت لها شوية ماء، هنا مرقتها، مش زدت لها شوية ماء، مرقتها باش نخليها طيب في عقلها. و entre-temps سباغيتي قاعدة طيب، نخليها كما قلت لكم. voilà هنا سباغيتي تاعي، يعني à chaque fois نطلع عليها. شوفوا هنا مادامني قدرت نهزها كيما هكا لازمش طيب بزاف، عندكم ثم عندكم ثم عندكم طيبوها بزاف. طيب شغل تحكم روحها برك شوي، ونرميوها في هذيك la sauce باش تكمل طيابها في la sauce. voilà ومن بعد نهز شوية هذيك من هذاك الماء اللي طابت فيه سباغيتي، نزيدو في هذيك la sauce سباغيتي باش تجي بنينه. وزدت ملحتها على خاطر كي العادة والعوايد ايمان ديما تنسى الملح. voilà هنا راهي في صحن التقديم، درت فوقها شوية thon تاع طماطم وشوية فرماج، ربيتو شهيتكم في الجنة. تزيين اختياري والتقديم bien sûr حتى هو اختياري. هذا مكان، وسامحونا اذا سخفناكم. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. وهنا البنات خرجنا في العشية، خرجنا الاولاد يلعبوا شوية، و malgré ضغط كبير، واحد l'humidité insupportable، ما قدرناش même pas الاولاد والله يلعبوا بلاك 2 fois ولا 3 fois في كيما يقول ولدي الزرزايحه، ولعبوا هنا ورحنا طول تعشينا، ما قدرناش والله ما قدرنا. انا خماري ولا يكتر، والله خماري ولا يكتر، ال sous-pull تاعي ولا مبلول. alors là كي روحت نحيتو on dirait كنت تحت رشاشه تاع الماء. هنا كنا نلعبوا انا ولادي، كانوا جيعانين وانا نصبر فيهم مع البيتزا باش تجي. وهذا ما كان. voilà هنا كنا demandينا بيتزا، نسيت وش اسمها والله غير نسيت اسمها. المهم XL باش تكفينا كل فينا الماكلتها انا البقرة. هذا هنا هذه الغدوة باش الناس تستنى في ال résultat تاع الاخر تاع الاساتذة، وانا من stress نضت. شوفوا الخدمة اللي ما قدرتش نخدمها مع في قده خدمتها في هذا النهار والله. شوفوا كيما ضرت هذا السرير قدها مرة نقول لازم نحلو، لازم نجبد الفراش اللي البساطات يتهواو. المهم جبدتهم كيما شفتو تهواو، وعاودت رديتهم ومسحت السرير من الداخل وغطيتهم. voilà هنا هم ليكم les produits اللي نستعملهم. للارضيات، وهذاك جافيل هذاك نغسل به حاشاكم توالات، روعه ريحته مليحة ويرغوي ثاني. نشتي ندير به باش ما نديرش l'Omo ولا ندير حاجة كيما ندير غير جافيل هذاك. وهنا بعد ما كملت ورديت الفراش وكلش، زدت عاودت مسحت، يعني نمسح وغلبانه وال moral zéro. الخير فيما اختاره الله، ما نجحتش mais معليش، كل حاجة بيد ربي سبحانه. والف مبروك للناجحين، واللي ما نجحوش نقول لهم اروحوا نحطوا الراس عند الراس. عزكم الله. راني كنت غسلت déjà les toilettes وقاعدة نمسح فيها. هذا ما كانش نشاط والله، راني قاعدة نخدم بواحد الطاقة طافية، اقسم بالله غير طافية طافية خلاص. قلت خلي نشارك معاكم واش راني ندير. كيما اي مرة تشتي تتفرج الروتينات هذو. شوفوا نتوما كي تشوفوا الروتين تحفزوا، بصح انني كنت والله غير طافية طافية، نخدم طول باش ما نقعدش نديموراليزا. voilà قلت لازم نوض نخدم باش ما نخمش، ما نطفاش وما نحزنش كيما نقولوا. voilà هنا كان هنا بعد ما درتها وكلش وليت نشيح فيها. by the way انا فيا لقطة، يعني مستحيل نستعمل النشافه حاشاكم اللي قاعدة نمسح بها تواليت نمسح بها الدار، دايرة تاع تواليت وحدها وتاع الدار وحدها وتاع الكوزينة وحدها. هيك ما علاباليش واش يقول لي مخي، mais انا هيك تبان لي ما تصلحش. وهنا ذو les torchons اللي نمسح بهم الغبرة، هزوا لي التراب، كنت déjà شللتهم من التراب، pardon، كنت شللتهم بالتراب باش ما نحطهمش في ال cuvette هكاك. قلت لكم عندي واحد التوسويس وحدي. المهم غسلتهم وخرجتهم من البالكون يشيحوا. وهنا تفريشه بو خفيفة، ما ديروش راهي ماهيش معدوله مليح، لخاطر ولادي مستحيل يخليوها كيما راهي. المهم تهلاو لي في رواحكم وسلام.